السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ ام علي. اليوم غادي نقدم لكم وصفة مليحة للسعال ولا الكحة، خصوصا في هذا الوقت كيدخل الشتاء. بزاف تاع الناس يعانيوا من الكحة وما تبغيش تمشي الكحة تطول وتقعد زعما في الواحد، خصوصا الاطفال تاني مليحة ليهم بزاف. وبمكونين فقط، هي البصلة الحمراء والعسل. كما راكم تشوفوا هادو هما المكونات اللي نحتاجوهم في هذه الوصفه. انا عندي هنايا بصله حمراء، درت غير وحده صغيره لخاطرش كل يوم ندير لولادي، ما نديرش بزاف وحده كبيره يقعد لي هذاك السيرو بزاف. درت وحده صغيره رابيتها في هذيك الجهه اللي رقيقه تاع العغاب، كما راكم تشوفوا رابيتها بيان. والجهه اللي رقيقه رابيوها مليح. مليحه هاد الوصفه مام الاطفال يقدوا تعطيوهم مغرف كيما انايا درتها لولادي راه فيهم الكحه. رابيوها غايه هذيك البصله والبصله الحمراء، ناكد البصله الحمراء هي اللي مليحه لهاد الوصفه. رابيتها مليح وغادي نصفيها، نجيب الصفايه نصفي هذاك اللي رابيته البصل، ونخرج كاع هذاك الجي والماء اللي راهم في هذاك البصله. صفيوه مليح. بعد ما صفيت البصله من هذاك الجي من هذيك البصله، غادي نزيد عليهم 2 مغارف كبار تاع العسل. انا هنا عندي عسل طبيعي حر، من الاحسن يكون عندكم العسل الحر لهذه الوصفه. والبصله حمراء، وغادي نخلطهم حتى يتجانسوا مع بعضياتهم مليح، يوليو كيما السيرو كيما راكم تشوفوا هيا، ولا كيما السيرو زعما. ما غاديش تحرقهم كي زدت لها هذاك العسل، ما غاديش هذيك البصله تحرقهم ولا في هذيك الاخر ما يقدوا لهاش البزاوز. ينجموا يشربوها كمغرف. والكبار تاني تشربوها كي تنوضوا الصباح على الخوا ولا في الليل قبل ما تجيو ترقدوا. وبالشفاء ان شاء الله. فيديو قادم ان شاء الله. بالسلامه.